الاجابه، لا هو ولا يطرح السؤال. السلام عليكم، الحمد لله على la victoire هذه. نشكروا هذا ال public هذا اللي راهم زاهينا، كل سمانه ديرنا عرس والحمد لله. مباراة ما كانت سهلة contre une équipe اللي واقفة مليح في ال terrain. ما ننساوش بلي والفنا، ça fait huit matchs ولا دوكا احنا ماركيو بالك les premières 6 minutes، 7 minutes. اليوم كيما ماركينا شوية تقلقنا شوية، mais après كانت نقطة قوتكم تسجلوا دائما في الشوط الاول. voilà، كانوا يسهلوا لنا شوية ندخلوا في المباريات بكري، مع كي تماركي ماشي كيما كي ما تماركيش. تقلقنا شويه، mais الطاقم الفني عرف كيفاش يزيد يعاود يوقفنا، يكالمينا في deuxième mi-temps، وعطانا يعني التوصية كانت مليحه. الحمد لله اخويا، بالبركه. انا je pense que هذه احسن مباراة لعبناها الحمد لله، ومازال ان شاء الله نزيدو نخدموا. مسؤولية كبيرة على ظهرنا، هاي تزيد مع الوقت. مع الوقت. لازم نكونوا مسؤولين من الاول واحد لاخر واحد، سواء كان لاعبين، اداره، فنيين، ولا اي واحد محب لمولوديه الجزائر. هذا هو الوقت اللي الناس تحب تدخل في ثغرات، بلا ما ندخلوا في امور ثانية واحدة اخرى. لازم نقعدوا soudés مهما كانت الظروف. équipe تاعهم. مشوار مازال طويل. مشوار مازال، championnat طويله، بزاف بزاف. ان شاء الله نكونوا في عند حسن الظن ان شاء الله، باذن الله. ان شاء الله جمال. نلعب معاهم. جمال، والله بالنسبة لي انا، انت لعبت في هذه الاجواء مع المنتخب الوطني، لكن شعورك اليوم وانت في قميص مولوديه الجزائر مع هذا الجمهور، بالنسبة لي تكون رده فعل تاعكم قويه. انا بالنسبة لي انا كي طفل صغير، اول مرة نعيش لحظات هذو صراحه، والحمد لله ربي يدوم افراح تتشبح بكم. اسمع، لكن جمال، وش رايك في غير كصحافي الان يطرح الاسئله؟ كلاعب خير، انا جاب لي ربي. بارك الله فيك جمال، شكرا.